السلام عليكم الاخوان والاخوات، كي دايرين؟ بخير لاباس؟ اليوم في هاد الفيديو هذا تحضر مع ماما les pâtes. نتمنى الفيديو يعجبكم وديرنا like، subscribe، شي تعليقكم زوين. السلام عليكم الاخوات الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد les pâtes بالصلصه بيضاء، كتجي زوينة وخفيفه. غنديرها للعشاء، نشارك معكم عشايا. انا راه الكاسرونه ندير فيها غير شوية الزيت وشوية الملحه. انا غندير فيها شوية البزار قدامكم هانتوما الاخوات. هنا درت شوية ديال الزيت، غندير واحد البصله نشلطتها هي رقيقه. هانتوما الاخوات، راه كتجي زوينة هادي، جربوها. هانتوما الاخوات، ما غنديرش دابا العطريه باش ما تحرقش ليا. هانتوما الاخوات، دابا غندير واحد طريف ديال الدجاج، عندي غير طريف صغير قطعته هكا رقيق. بغيتو ما ديروش فيها الدجاج ما ديروش، انا حيت عندي متوفر باش درتو. حتى بلا الدجاج كتجي زوينة. هذا راه غير الدجاج الاخوات، ماشي la dinde، غير الصدر ديال الدجاج. كان عندي واحد الطريف وقطعته هكايا رقيق. صافي غندير عليها غير شوية الملحة. هانتوما الاخوات، غندير شوية الملحة، غنديرها بيديا. نتوما غندير شوية الملحة، غندير واحد المعلقة ديال الشاورما عندي كتجي زوينة فيها، ها هي غير باش تبننها وصافي. غندير راس معلقه ديال الثومه غبرة. هانتوما الاخوات، وغندير شوية ديال البزار، غير طريقه البزار. صافي غادي نديرها تتشحر معايا. صافي هي تشحرات معايا، دابا انا غادي نطفي عليها. هانتوما كيفاش كتجي الاخوات، ما غنطفي عليها دابا. هاد الماء ها هو دار معايا. انا غندير هاد المقارونيه الاخوات، هاد les pâtes ها هي، شوفوا كيفاش دايرة. هذه هي اللي غادي ندير ان شاء الله. انا غادي نديرها دابا. ها هي الاخوات، غنخليها تسلق معايا. ودابا هاد سميتها هاد الدجاج غندير فيه شوية ديال الزعتر. هاد الطريفات ديال الدجاج غندير فيهم شوية ديال الزعتر، غنحكو. ها هو الاخوات، هانتوما غادي نحك هادشي ديال الزعتر هنايا، كيعطيها واحد اللذة زوينة هاد الزعتر مع ديك الشاورما، كتعطيها واحد اللذة. هانتوما الاخوات، صافي غادي نخليها على جنب غتسلق معايا. هادي غنشارك معكم الصلصه اللي غادي ندير فيها. هانتوما الاخوات، هي تسلقات معايا، درت انا هنايا فهاد الشبيكه اللي كتقطر شفتوها. دابا غندير ديك الصلصه، درت هنايا واحد المعلقة ديال الزبدة، ها هي الاخوات، واحد الطريقة ديال الزيت غير شوية، وغندير معلقه ديال الطحين. هانتوما الاخوات، معلقه عامرة. صافي غادي نحركها هكا، غادي نحركها. هانتوما الاخوات، دابا غادي ندير الحليب. ها هو عندي الحليب، غنكوي غير شوية بشوية باش ما تكورش ليا. ما تخافوش من الاخوات، راه غادي تدير مع الحليب. انا غادي نحلها. هانتوما الاخوات، شوفوا ما كتكور ما حتى شي حاجة، ديروا غير هاد الطريقة هادي راه كتجي زوينة الاخوات. درت نص سيترو بقى منو كاس. ها هو الاخوات. صافي دابا غندير لها شوية ديال الملحة، غير واحد الطريقة ديال الملحة. هانتوما الاخوات باش ما تجيش باسله. صافي وغندير واحد شوية ديال البزار. ملي غتعقد ما نخليهاش تعقد بزاف الاخوات، غير واحد شوية، وغندير لها واحد البيضة حتى غادي نطفي عليها. انا غادي نشاركها معكم الاخوات، غير تعقد ليا غير واحد شوية وانا غادي نرجع معاكم. هانتوما الاخوات، هذيك الصلصه ديال الدجاج والبصله، دابا غادي نخوي عليها هاد المقارونيه وغادي نخلطها مزيان وغادي نرجع معاكم. شوفوا ما درتهاش انا ثقيلة حيت عاد باقا ما درتش البيضة. ها انتم. شوفوا الاخوات، دابا انا غادي نخوي هاد البيضة هادي. هانتوما الاخوات، انا غادي نخويها قدامكم، ودابا طفيت عليها، غنخوي وغنبقى نحرك. هذا هو السر ديال هاد البيشاميل هادي باش كتجي هاد les pâtes هادي كتجي زوينه. هانتوما الاخوات، وبقاو مع التحريك باش ما يطيبش لكم البيض. هانتوما الاخوات، شوفوا كيفاش تقال ديك البيضة اللي زدت. ما تكثروش الطحين، كنتي تبقى يدير الطحين بزاف الانسان ياكل يعرف شنو كياكل. هانتوما الاخوات، دابا انا درتها هنا هذيك les pâtes ديالي، ها هي. انا غنقربها لكم هنا مزيان، ها هي الاخوات. دابا غادي نخوي هاد la sauce هذا فوق منها. هانتوما غنخويها كامله. شوفوا الاخوات، هانتوما راه كتجي زوينه، غير جربوا هاد الطريقة هادي راه كتجي زوينة الاخوات. ما تكثروش الطحين بزاف وتزيدوا فيها بيضه، كتجي زوينه. هانتوما ما مكوره ما حتى شي حاجه. صافي، غندير لها شوية الفرماج من الفوق. هانتوما الاخوات، وغندخلها للفران. هانتوما غندخلها للفران، غتحمر معايا واحد شويه. ثاني ملي نخرجها غادي نوريها لكم. غنزيد شوية الفرماج، وهذا هي les pâtes ديالي. نتمنى تعجبكم، تحضروها لوليداتكم، اقتصادية يعني ما فيهاش شي حاجة اللي هي مكلفه. ونتمنى تعجبكم وتدعموا ياسين، تشوفوا الفيديو حتى الاخر باش تعمل الفائدة على الكل. انا غندخل الفرن ونرجع معكم. هانتوما الاخوات، ها هي ديك المقرونيه ديالي كيفاش جبت ديك الصلصه. شوفوا كيفاش جبت داك الفرماج، وخفيفة واقتصادية للعشاء لوليداتكم. نتمنى تعجبكم وتحضروها بهذه الطريقه، راها اقتصادية يعني ماشي غير مكلفه. وما تكثروش الطحينه الاخوات، ديروا غير معلقه، ديروا فيها بيضة راه كتجي زوينة. ديك البيضة هي اللي كتقلها، ماشي الطحين. كاين اللي كيبقى يدير غير الطحين والحليب انا هذه الطريقة ديالي كندير فيها بيضة باش كتجي زوينة. نتمنى تعجبكم وتدعموا ياسين وتشوفوا الفيديو حتى الاخر، ديروا له شي بصيمه باش تعمل الفائدة على الكل. نتمنى هاد les pâtes اللي جيت معكم وما تعجبكم، وسير ديروا لنا like، subscribe، شي تعليقكم زوين.